مسيتكم بالخير يا احلى واغلى مشتركات على قلبي. نتمنى تكونوا كامل بخير على خير، نتمنى فيديوهاتي يلقوكم بخير. نقول لكم حبيبات قلبي صحة فطوركم، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. اليوم حبيبات قلبي جبت لكم هذا الكغاتان تاع الدنجال اللي يجي محشي، يجي اكثر من رائع. والله شوفوا لك كانوا العائلة تاعكم ما ياكلوش الدنجال رايحين كما قال لك ياكلوه بهذه الطريقة، يجي رائع، يجي غني، يجي كما نقولوا حنايا مشمخ، ما يجيش من هذاك الكغاتان اللي ناشف. رايحين هنايا اخواتاتي استعملت زوج حبات تاع دنجال يكونوا كبار ملاح، قطعتهم كما راكم تشوفوا راني نقلي فيهم. هنايا اخواتاتي المقطع اللي قطعت فيه الدنجال وبديت فيه نقلي، حتى من بعد كيكيت بلي راني نصور ومانيش ضارك على ديك البطونه اللي تصور، c'est pour ça لي المقطع تاع التقطاع وتاع بداية القلي ما كانش كاينه. هذا وين تكاكيت وبديت صورت. هنايا من بعد لي خواتاتي قليت كاع داك الدنجال تاعي وكملتها زوج حبات قلت لكم كبار، قلعتهم على جهة وجبت هنايا حبه تاع بصل تكون متوسطه الحجم، رايحين نصنعوا بها الحشوه تاع الدنجال تاعنا. صلوا حبيبات قلبي على النبي محمد عليه الصلاة والسلام وعلى اله واصحابه اجمعين. استغفر الله الغفور الرحيم واتوب اليك من كل ذنب عظيم. شوف خواتاتي هنايا نقعدوا نقلوا في هذاك البصل تاعنا كما نقولوا حنايا حتى يبدا يتبدل اللون تاعو كما راكم تلاحظوا. راح نزيد له هنايا ملعقة تاع قهوة غير مملوءة تاع الثوم. هنا من الاحسن خواتاتي ما تكثروش الثوم بزاف، surtout كانوا ازواجكم من النوع اللي يصلوا التراويح، راكم عارفين يروحوا يصلوا كلشي، لازم شوية خفوا من قلوا شوية من الثوم. انا درت مغرف تاع قهوة بصح ما عمرتهاش بزاف، غير شوية. درت هنايا كانت عندي حبه تاع فلفله كنت شاويتها، ما نكذبش عليكم كنت باغي نديرها في السلاطه، ومن بعد كي قلت والله نحطها في الحشوه ونعاود نشوي واخده اخرى. ما غايتو ديروها ثاني خضراء، تنجموا تقطعوها وتقلوها مع البصل. هنايا خواتاتي خلطوا جيدا هذاك البصل مع الفلفله تاعنا. وعندي هنايا كمشه تاع كفته تاع الديد، ورايحه ندير شوية تاع الملح. عمركم خواتاتي ثاني ولا ديروا الملح مع البصل، راكم عارفين البصل ثاني كيطلق الماء تاعو. درت شوية تاع الحرور ودرت شوية تاع سكنجبير، على بالنا بلي اللحم يبغي السكنجبير ويبغي الكمون كما تلاحظوا خواتاتي. وقعدت نمرس في هذاك اللحم مع الفلفله تاعي والبصل حتى كما نقولوا حنايا ذوك المقادير قاعدة تدخل في بعضها وتتجانس هكا خواتاتي بهذه الطريقة. هكا اعتذر خواتاتي هادو يومين ما طوبتش نحط les recettes، كنت مريضه، كنت والله ماني طايقة حتى نحرك كما قال لك روحي. وراكم عارفين وحده كي تكون ولا واحد كيكون عنده maladie chronique شوية c'est grave عليه كما قال لك الصيام. والحمد لله يا رب العالمين، الله يشافينا ويشافي امه سيدنا محمد. هنايا خواتاتي درت زوج ملاعق غير مملوئين من هذيك الصلصه اللي صنعتها معكم في التحضيرات تاع رمضان. درت هنايا زوج ملاعق، ما عندكمش بشروا حبه تاع طوماطيس بصح اشتهي كما نقولوا حنا الماء تاعها قلعوه، ما تخلوش داك الماء تاعها، شتو داك الماء اللي يطلق كما نقولوا حنا ماشي تقلعوه كاع، نقصوا منه شوية، خاطر كاين الطوماطيس تجي مايها بزاف. نديروا هنايا خواتاتي ونديروا ملعقة تاع قهوة طماطم مصبره، لما كانش عندكم ديك الطماطم اللي مصنوعة في البيت، الطماطم تاع الطوماطيس هذيك نصنعوها في البيت. هكا خواتاتي ندخلوا كاع المقادير مع بعض ونزيدوا قد نص كاس تاع ماء ونخلوها تكتك في بعضها كما نقولوا حنا حتى تعقد لنا شوية، وما تخلوش ثاني la sauce تاعكم تنشف، لاخاطش نسحقوا هذاك la sauce تاعنا باش ما يجيش الكراتان تاعنا ناشف. هنا خواتاتي انا عندي هذا ال moule اللي راح نخدم فيه، moule خاطش قلت لكم ما عنديش moule كما نقولوا حنا دائري وكبير، عندي إيه هذا ال moule اللي نخدم به. راح نستف كاع الدنجال تاعي كما راكم تلاحظوا على ال moule هكا. و même راكم عارفين ما نبغيش، انا واحدة من الناس اللي ما نبغيش نبذر، ما نبغيش نكثر الماكلة، خاطش لا كاين خطات نديروا les manchots، خطات نديروا بوراك، خطات نديروا كما نقولوا حنايا هكا صوالح اللي نتكلم مع الشوربة ولا مع الحريره. وراح نديروا سلاطه ويكون كاين فانيك، خطات يكون كاين الحلو، خطات يكون كاين كيما انايا كثرتها نبغي الفلفله شهر كامل على الطابله تاعي، تما تكون كاينه بزاف الماكلة. c'est pour ça اللي نبغي الطبق الرئيسي ندير غير شوية ما نكثرش كيما هكا خواتاتي. هذا كلينا وبقى والحمد لله يا ربي. شوفوا درت كاع ستفت هذاك الدنجال تاعي كيما راكم تلاحظوا. انا خواتاتي شفتوا هذوك القشرة تاع الدنجال، لا كنتو من النوع اللي ما تبغوش ديك القشرة تبان في الكغاتان تاعكم، نجمو تقلعوا كاع القشرة تاع الدنجال. هذه خواتاتنا كملاحظه. في القاعدة تاع الدنجال تاعنا نديروا شوية fromage râpé كيما راكم تشوفوا خواتاتي، باش يجي كيما نقولوا حنايا معسل، من بعد كي نقطعوه ونقدموه يجي معسل بالفرماج. راح نحكم هذيك الحشوه كما راكم تلاحظوا، راح نحط هنايا شوية الحشوه، درت هنايا شوية وخليت شوية عمرت بها les quiches تاوعي. تما الحشوه خدمت لي les quiches، عمرت لي 8 قوالب تاع les quiches، وعمرت لي الكغاتان تاعي، معناتها تجي زاكية هاد الحشوه. هاكا خواتاتي. تبغوا تعمروا بها بوراك، تبغوا، فهمتوا خواتاتي، تنشفوها برك وتعمروا بها هاكا. نقول اي وحده وصلت معايا هنايا لهذا المقطع تاع الفيديو، نقول حبيبتي ما تنسينيش بال j'aime وتفعيل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد. لو كنتي اول مرة تشوفي قناتي وما كنتش فاعله زر الجرس، نقول لك حبيبتي مرحبا بك عندي ومرحبا بيا عندك، ونتمنى دعمكم وال partage وكما قال لك ودعوة خير، وربي يا رب العالمين يحقق جميع امانيكم وامانينا يا رب العالمين في هذه الايام المباركة. هنا خواتاتي نعاودوا نديروا شوية تاع المعدنوس، ونعاود نذرذر شوية تاع ال fromage râpé كما راكم تلاحظوا، ونبدا نبلع في الدنجال فوق الفرماج تاعنا بهذه الطريقة هكا. نخدموها، خلوا هذيك الحفرة هكا في الوسط باش نعمروها هذيك فرماج، قلت لك تجي غنية، تجي اكثر من رائعة. راح نجيب شوية من هذيك la sauce، نفس la sauce tomate اللي قلت لكم صنعتها في التحضيرات تاع رمضان، ندير غير شوية هكا من الفوقه كما راكم تلاحظوا بهذه الطريقة هكا. وراح ندير fromage râpé في الوسط هكا. هاكا خواتاتي. ورايحه اكيد في الحواشي، انايا هذا اختياري، بغيتو ديروها ديروها، بغيتو ديروها ما ديروهاش. راح نزين كيما نقولوا حنايا باطراف تاع الطماطم ولا القطع تاع الطماطم هكا، حبه قسمتها على زوج وقعدت نقطع فيها، درتها هكا على شكل ورده. وهنايا في كل كيما نقولوا حنا حدا كل حبه تاع طوماطيس ولا كل برج تاع طوماطيس درت شوية تاع كوده. راكم عارفين كوده le goût تاعو شباب، و même كيما نقولوا حنا كي يذوب يبدا يتعسل معانا. درت كاع شوية شوية هكا شوية وقطعتها ودرتها كيما هكا. دخلتها هنا خواتاتي للفرن بعد اللي طابت لي، عاودت قلبتها ولا رفدتها وحطيتها في هذا الطبسي، علاه لاخاطش كيما نقولوا حنايا داك الزيت كي شغل شفتوا اليدين تاع ال moule تاعي تاع الكغاطه كي شغل كحالي من هذاك الزيت، c'est pour ça اللي قلعتها من ال moule وحطيتها في الطبسي. هنايا خواتاتي في شكلها النهائي راكم تشوفوا كي جات مشربه، يبينه بلي ماهيش ناشفة، تجي اكثر من رائعة. شهيتكم يا رب العالمين في الجنة. هنايا راح نوري لكم ان هكا نوري لكم غير شوية كي جات، تشوفوا كي راهي تتعسل، راكم تشوفوا في هذاك الخيوط تاع الفرماج. قلت لكم تجي اروع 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 غاتا بدنجال رايحين تستعملوه ويعجبكم ان شاء الله يا رب العالمين. ينال اعجابكم وينال رضاكم ان شاء الله. كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم حبيبات قلبي، وان شاء الله يا رب العالمين ما تنساونيش بدعوة خير. نقول لكم صحة سحوركم حبيبات قلبي، الى فيديو اخر.